أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. سبحان الله. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين. الله أكبر. الله أكبر. فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. وحسن أولئك رفيقا. وحسن أولئك رفيقا. الله أكبر. الله أكبر. فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. وحسن أولئك رفيقا. क्या कहने का इरशाद, माशाअल्लाह। अल्लाहुम्मा ज़िद फ़ज़ील। وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل
बहनें माशाअल्लाह। وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما क्या कहने माशाअल्लाह माशाअल्लाह। बहुत खूब कारी साहब माशाअल्लाह। ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما بسم الله الرحمن الرحيم رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان वाह वाह मरहबा माशाअल्लाह। مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر. بسم الله الرحمن إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العلي العظيم. وبلغنا رسوله النبي الكريم